يا صباح الورد والفل والياسمين على احلى متابعين. ازيكم حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا باحسن صحة وراحة بال. يوم جديد وفيديو جديد. النهاردة بقى هنعمل اكلة حلوة كل ولادنا بيحبوها. هنعمل البيتزا. كلهم بيحبوا يشتروا بيتزا من بره، ودايما هات يا ماما نجيب بيتزا. النهاردة هنعمل البيتزا في البيت ومش هيبقى لهم اي حاجة يشتروها من بره، واقول لك على خطواتها وعلى التكات اللي فيها زي بتاعة المحلات بالظبط، اللي خليها تطلع لك هشة وطرية وما فيهاش غلطة. اول حاجة هتجيبي معلقة ونص خميرة فورية، عليهم معلقة سكر، عليهم حوالي كوباية ونص مية. مين اللي بيعجن لي؟ طبعا تينا. انتوا عارفين ان انا دراعي وجعني وما بقدرش اعجن كويس، فهي بتعجن. هي بتحب بصراحة العجن يا بنات، فبتعجن، وبصراحة بلاقي العجينة بتاعتها حلوة وطرية وكأنها زي الملبن. ادعولي بقى اجيب عجان، نفسي اجيب عجان وارتاح. ان شاء الله هجيبه وارتاح من حكاية العجن دي، هي المشكلة معايا العجن. هجيب كده حوالي 3 معالق زبادي احطهم على الخميرة بعد ما قلبتها مع السكر، وربع كوباية زيت. ربع كوباية الزيت دي يعني ايه؟ كوباية الزيت اللي هي بتاعت الشاي، يعني حوالي كوباية فنجان القهوة. تمليه زيت، هتحطي منه مش هتخلي غير معلقة زيت واحدة. ليه؟ هنحتاجها في الاخر. قلبنا بقى الزبادي مع الزيت مع الخميرة مع السكر، وهنزل بقى بحوالي كيلو ونص دقيق. دي ده معياره حسب ما انت حابة، ممكن تعملي نص كيلو، كيلو براحتك، يعني اللي انت حباه. انا بس عملت كمية عشان خاطر ايه؟ قلت بالمرة بقى عشان بيحبوها وهعملها بالمرة. حطيت على الدقيق قبل ما اعجن ولا اي حاجة معلقة بيكنج باودر، عليهم معلقة كبيرة خل، واول ما يطلع الفوران بتاعها كده هحط رشة ملح وهبدأ اعجن. بس اول حاجة قلنا حطينا الخميرة معاها السكر ومعاها المية والزبادي، ونزلنا بحبة الزيت وخلينا حبة على جنب. بعد كده جبنا حطينا معلقة بيكنج باودر اللي هي صغيرة، عليها معلقة كبيرة خل، هتديك الفوران اللي انت شايفاه ده اللي شفتيه يعني، ورشة ملح. وهبدأ اعجن. العجينة تكون معايا حلوة، ما تكونش لا ناشفة ولا طرية. طيب ايه لازمة البيكنج باودر والخل؟ ده بيديكي هشاشة للدقيق عشان خاطر تبقى كده ايه، طرية وهشة معاكي البيتزاية وحلوة. طب انا اول ما تيجي تعجني هتسيبيها شوية، وبعد كده ترجعي تعجني فيها، هتطلع لك العجينة الجوليتين اللي فيها، وهيبقى لها عرق كده ومطاطية، وهتبقى طرية وحلوة اول ما ايه ما تخبزيها في الفرن البيتزاية. بعد ما عجنت هي خلاص كويس. طبعا انا قطعت لكم الفيديو عشان ما اطولش عليكم. اهم حاجة في العجينة انك تعجنيها كويس، تديها حقها. يعني يقولك ايه؟ اديها حقها، ملكي العجينة، خليها ايه، تبقى كده زي الملبن في ايدك. هنزل بحبة الزيت زي ما انتوا شايفين الطبق بيه ازاي، نضيف وزي الفل، ما فيهوش اي حاجة، كأن ما عجنينش فيه. كده خلاص العجينة مظبوطة، مش طرية ومش ناشفة، طرية في ايدك وايه، ومش يعني ايه، مش طرية كده بتلزق، لكن طرية في ايدك. هغطيها واسيبها تخمر حوالي ساعة تخمير، وممكن مكان انت محطة براحتك ممكن تاخد معاكي ساعة الا ربع ساعة اكتر، المكان على حسب انت ما تحطي فيه. هجيب كده هعمل الصلصة بتاعت البيتزا، خلاص ركنتها، وهبدأ اعمل الصلصة والحشو بتاعت البيتزا. جبت حوالي شفشق طماطم، حطيت معاه فلفلاية حمراء او حتة بنجرياية، وضربتهم في الخلاط وصفتها. بعد كده نزلت بيهم في الحلة على النار، حطيت معاهم نص معلقة فلفل اسود، كزبرة، رشة سكر وملح ومعلقة صغيرة توم. وبعد كده هنسيبها تغلي ونحط لها حبة زيت. هنيجي بقى نعمل الحشو. جبت معايا بصلتين او 3 على حسب ما تحبي، معاهم فلفلاية حمراء او 2، وهنفرمهم في الكبة. ليه؟ هنعمل الحشو معايا ايه؟ معايا صدر فرخة هعمل بيه الحشو. يعني لو عندك صدر فرخة في التلاجة طلعيه، عندك حبة سجق طلعيهم، عندك لانشون وشوية جبن اعملي بيهم. بصوا البيتزا مش ايه، مش شرط البيتزا اي حاجة، مش شرط ان انتي تحطي لها فراخ ولا سجق ولا لا، البيتزا اي حاجة انتي حابة تحطي لها حشو حطيها براحتك. فانا جبت كده البصلات هشوحهم،
وهنزل عليهم بصدر الفرخه اللي انا قلت لكم عليه ده، جبته وقطعته حتت صغيره. انا حطيت حبه الزيت للصلصه وسايباها تتسبك على نار هاديه. هجيب كده الفراخ مقطعاها قطع صغيره وهنزل بيها على البصله، هشوح فيها لغايه ما تديني اللون الذهبي ويدخل في السوا. هنزل عليهم بشويه كزبره، فلفل اسود، وشويه ملح وايه. وبعد كده هجيب احط لهم معلقه هريسه شطه لو موجود عندك. انا هريسه الشطه دي اللي انا عاملاها، اللي متابعني عارف ان انا عاملاها. وبحط معاها ايه شويه بهارات فراخ. بس هريسه الشطه دي زي ما قلت لكم انا اللي عاملاها، وهي بارده اصلا مش حاميه، يعني مش شرط عندك حط، ما عندكيش مش مشكله. فانا جبت كده قلت عشان تطعمها، بس بصراحه هي بتدي للاكل طعم حلو. اي حاجه تحطي فيها معلقه كده حلوه بتديها طعم حلو، فراخ مشويه، فراخ شاورما، اي حاجه. بس كده وبقلبها كويس. وبعد كده بجيب ايه معايا فلفلايه خضراء. بص الخضار الموجود عندك في التلاجة، عندك فلفل احمر، فلفل اخضر، فلفل اصفر، قطعيه وحطيه على ايه على الفراخ. وطماطميه صغيره كده قطعيها برده وانزلي بيها على الفراخ. بس كده واطفي عليها، ما تسيبهاش تاني. خلاص بصوا العجينه خمرت معايا قد ايه، ده خمرت وطلعت بره الطبق اهو، شايفين يعني بسم الله ما شاء الله. الخميره كانت شغاله زي الفل في العجينه. انا قلت العجينه ولا الخميره مش فاكره بصراحه. المهم يا جماعه احنا خلاص العجينه بتاعتنا اهي خمرت وجبناها، وهنبدا نقطع منها لو انت عايزه تطلعيها بره الطبق خالص وتطلعي منها وتكوري براحتك، عايزه تسيبيها زي ما انا سبتها كده وطلعت منها بالكوره وفردت براحتك. هاجي كده هفرد بقى ايه بالنشابه، هفردها واخليها كده فطيره يعني حوالي نص سنتي. مش هكبرها ليه، لانها لسه هتخمر تاني، واحنا مش عايزين السمك بتاعها كانه رغيف عيش، لا احنا عايزينه كده السمك بتاعه رفيع زي اللي بنشتريها من بره، فلازم نرفعها. شايفين اهو انا رفعتها ازاي اهو. وبعد كده بحطها في الصينيه. هجيب صينيه، انا لا بدهن الصينيه ولا اي حاجه، مش هتلزق ولا يحصل لها. انتي خايفه برضو انها تلزق، حطي حبه زيت او حبه دي زي ما انا بوريكي كده. بس انت لو ما حطيتيش مش هيحصل لها حاجه، بس ايه للتاكيد لو انت بتعمليها اول مره ادهني الصينيه معاكي زيت. هتعملي كده حروف وهتضغطي، ولو عندك في العجينه حته زياده طلعيها عادي، قصيها كده وطلعيها عشان تتسوى معاكي. بس كده وهتسويها. انا قلت بس كده في الفيديو ده مش عارفه كم مره، مش مشكله بقى. هتطلعيها وتساوي كده البيتزايه اهو زي ما انتوا شايفين بايديكم، وهتجيبي شوكه وتخرمي البيتزايه. ليه؟ عشان ما ترفعش معاكي وتخمر، وزي ما قلتلك تبقى رغيف عيش ما تبقاش بيتزايه. بس بجيب الصلصه خلاص اتسبكت اهو، شايفين تسبيكتها بقت ازاي، شفتوا كانت عامله ازاي وبقت ازاي. وبعد كده بدهن البيتزايه بالصلصه اللي انا عملتها. زي ما قلت لكم الصلصه طماطم مفروقه مضروبه في الكبه ومتصفيه، معاها قرن فلفل احمر او بنجريايه، وبحط معاها فلفل اسود، بحط معاها كزبره، معلقه توم، وحبه زيت، ولو عندك حبه زعتر حطيهم. انا دي لحمه مفرومه، اللحمه المفرومه انا حطيتها وطلعتها من الفريزر، يعني فكتها وعملت بيها بيتزايه برضو او اتنين. والفراخ عملت بيها، بحيث اللي عايز لحمه مفرومه ماشي، عايز فراخ ماشي، عندك سجق اعملي بالسجق، عندك سوسيس، عندك لانشون وجبن، يعني زي ما تحبي. قطعي شويه فلفل معاهم شويه زيتون معاهم شويه طماطم، وحطي كله شغال. يعني البيتزا بتحب الخضار برضو. هنحط على درجه حراره ايه، درجه حراره عاليه، الفرن تكوني مسخناها على درجه حراره عاليه، وهنحطها في الشبكة الرف اللي قبل الاخير عشان خاطر تاخد معانا السوى الحلو. اول ما تتشمع معاك تطلعيها وتحط عليها الجبن. هو في مقطع ضايع ومش موجود باين عليه اللي انا بحط فيه الجبن، مش مشكلة سهلة. انك هتطلعي البيتزاية اول ما تشدي معاكي تحط عليها الجبنة وتدخليها تسيح معاكي الجبنة وتطلعها على طول. بس ادي كل الحكاية. هتاخد معاكي حوالي ربع ساعة. اول ما تلاقيها خدت اللون معاكي من تحت تطلعيها تحط عليها الجبنة وتدخليها تشغلي عليها الشواية، تاخد معاكي لون من فوق
والجبنه تسيح معاكي تطلعيها على طول، ما تسيبهاش وما تتاخريش عليها عشان خاطر ما تنشفش معاكي وتقولي البيتزا ناشفه ليه. لا، البيتزا تنشف لما تكون الفرن بارده، لما تاخري عليها في الفرن. شايفين اللي احنا عملناهم، عملنا منهم حوالي 6 بيتزايات. انا مش دول 4، مش فاكره، ادي واحده 5 تاني. انتي بقى لو عملتي كيلو دقيق هتعملي حوالي 4 كبار، وزي ما انتوا شايفين الحجم كبير. انتي لو عايزاها كبيرة زي كده هتعملك حوالي 4، لو انت عايزاها صغيرة تعملك حوالي 6، يعني الكيلو يعملك حوالي 6. لو انتي بقى عايزة نص كيلو بس، ممكن لو هي صغيرة تعمليها تطلعلك 3 او تطلعلك 4 كمان من البيتزا. بصوا الجبنة انا بجيبها على طول بتكون بتمط معايا، ما اعرفش ليه المره دي الجبنه ما كانتش بتمط يا جماعه. حتى الغش بقى في الجبنه غليت وبقت ايه، بطلت تمط. كانت الاول تمط الجبنه دي صدقوني وحلوه، المره دي كنت محتاره فيها اشد حته الجبنه مش راضيه تمط يا جماعه. في ايه؟ قلت يلا مش مشكله بقى. انت بقى لو تعرفي نوع جبنه كويس هاتيه واعملي بيه، هيطلع لك احلى بيتزا. بس انا عايزه اوريكم طراوتها وطراوه العجينه ازاي. يعني انا كنت ماسكاها، بصوا سيبكم من الجبنه بقى انها مش بتمط. بصوا انا بوريكم، بصوا عامله ازاي اهو. بصوا يعني العجينه سايحه ونايحه زي ما بيقول. انا بشد لكم في كل ايه حته، بقول يمكن ربنا يقدرها المره دي وتمط معايا. بصوا اهو، طرية طرية ومستوية وزي الفل. يا رب الفيديو يعجبكم، ولو انت عجبك الفيديو حطي لي لايك، ونعمة ما تنسيش اللايك لاختك الغلبانة، حطي لها لايك وكومنت حلو من عندك. ولو عندك اي تعليق عايزة تقوليه انا مستعدة اسمعه، ما بزعلش ولا حاجة. حط اللايك وحط الكومنت اللي انت عايزاه. يا رب الفيديو يعجبكم، واتمنى تجربوا البيتزا وتقولي لي رايك فيها ايه، وتجيبي جبنة حلوة انت من عندك تكون بتمط. اشوفكم على خير واقول لكم مع السلامة، باي باي.